الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، سعادة رئيس الجلسة، إخواني الخريجين، أيها الحفل الكريم، جهود المملكة العربية السعودية لتعزيز مكانة الأقليات المسلمة، هذا هو عنوان البحث، وأصل البحث يقع في نحو 16 صفحة. استخلصت منه بعض المعلومات المهمة. الأقلية المسلمة في العالم نحو 500 مليون مسلم، وبذلك يعتبر الأقليات المسلمة نحو ثلث مسلمي العالم، يعني ثلث مسلم العالم يعيشون كأقلية في هذه الدنيا، ويواجهون مشكلات في مجالات مختلفة تختلف من إقليم إلى آخر. والمملكة العربية السعودية دولة إسلامية على ظهر الأرض، قامت من أول يوم على دعائم الإسلام، ومؤسس الدولة وقائد الجزيرة العربية الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن، لما تم له السيطرة على الحكم وتنفيذ شرع الله في الأرض، تطلعت نفسه إلى إخوانه في الدين والعقيدة في مشارق الأرض ومغاربها، فبدأ يفكر في معايشة همومهم وأحزانهم وإيصال النفع إليهم والوقوف بجانبهم وتبني قضاياهم. فمما حفظه التاريخ من خطابات الملك المؤسس رحمه الله قوله في إحدى المناسبات، ماذا يقول الملك عبد العزيز؟ يقول: إن لنا في الديار النائية والقسية إخوانا من المسلمين نطلب مراعاتهم وحفظ حقوقهم، فإن المسلم أخو المسلم يحنو عليه كما يحنو على نفسه في أي مكان. إن الحكومة السعودية أيها الإخوة، إيمانا منها بمقتضيات التزامن الإسلامي والأخوة الإيمانية، أنشأت تدريجيا وسائل متنوعة ومنصات متعددة للعمل الدؤوب والسعي المستمر لمصلحة الأمة الإسلامية، وجعلت ترصد لها ميزانيات ضخمة وتنفق بسخاء في هذا السبيل. فمن هذا النوع من المؤسسات التي أنشأها الدولة على سبيل المثال للحصر رابطة العالم الإسلامي، هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية، منظمة المؤتمر الإسلامي، البنك الإسلامي للتنمية، صندوق التضامن الإسلامي، الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وغيرها من المؤسسات. وأنشأت معهد شؤون الأقليات المسلمة في جامعة الملك عبد العزيز بجدة لخدمة الأقليات المسلمة ودراسة مشكلاتها. وتم إنشاء إذاعة نداء الإسلام في مكة المكرمة لنفس الغرض. وأصبحت الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة تجمعا كبيرا لأبناء المسلمين من كل أنحاء العالم، ومنبرا إسلاميا لتوجيه الدعوة وإعداد الدعاة. وقامت المملكة المحروسة بإنشاء العديد من المراكز الإسلامية في البلاد التي يوجد بها أقليات مسلمة لرعايتهم ونشر الإسلام وتعليم حقوق الدين الصحيحة الخالية من روح التعصب، وكل ذلك من شأنه يزيد من أعداد المسلمين ويجمع بينهم حتى في البلاد البعيدة من الحواضر الإسلامية. وقد بلغ هذه المراكز التي أنشأها الدولة أكثر من 200 مركز. هذا وقد خصص في وزارة الشؤون الإسلامية إدارة باسم إدارة المؤتمرات والعلاقات الخارجية، وذلك لبحث القضايا التي يتعرض لها أبناء المسلمين ولتخفيف آثارها السلبية ونشر روح التعاون بين علماء المسلمين ومفكريهم، ويتم ذلك بآلية عمل يمكن من خلالها
رفع معاناة الأقليات المسلمة. ومن مظاهر عناية دولة التوحيد بالأقليات المسلمة في العالم إرسال المدرسين والدعاة إلى الدول التي توجد فيها الأقليات المسلمة، تقديم مساعدات مادية وأدبية للمدارس والمعاهد والمراكز الإسلامية والمساجد، والإسهام في إنشاء المزيد منها وإنشاء المراكز لإغاثة الأقليات المسلمة، دعم المنظمات والجمعيات الإسلامية والتعاون معها في نشر الثقافة الإسلامية، توزيع الكتب الإسلامية وترجمة معاني القرآن باللغات المتعددة، إعطاء منح دراسية لأبناء الأقليات المسلمة، إقامة دورات تدريبية ومحاضرات إسلامية في البلدان ذات الأقليات المسلمة، إرسال وفود إلى الأقطار التي توجد فيها الأقليات المسلمة لدراسة مشاكلها واحتياجاتها وخاصة في مجال الثقافة والتعليم، عقد ندوات عن الأقليات المسلمة والمشاركة فيها، دعوة بعض الشخصيات من الأقليات المسلمة لأداء مناسك الحج واستضافتهم وإلقاء محاضرات إسلامية عليهم، إعداد مناهج للتعليم الإسلامي لتوزيعها على الدول والأقليات المسلمة إلى آخره. أما عناية المملكة المحروسة بالأقلية المسلمة في الهند، هذا العنوان والجانبي أيضا في هذا المقال. اتخذت عناية المملكة العربية السعودية بمسلم الهند أشكالا عديدة ومظاهر متنوعة، فنكتفي بذكر بعض الأمثلة على سبيل الإجمال. لما تم للملك عبد العزيز رحمه الله استيلاء على زمام الأمور في الحجاز، توجه إلى عقد مؤتمر إسلامي عالمي في مكة المكرمة، ووجه الدعوة للمشاركة في المؤتمر إلى علماء العالم من كافة البلاد والمجتمعات، واختار من كل بلد عالما أو اثنين، وبلغ من عنايته بمسلم الهند أن وجه الدعوة إلى 3 جماعات إسلامية هندية، إلى جمعية الخلافة وجمعية العلماء ومؤتمر أهل الحديث، وطلب من كل جماعة إرسال مندوب واحد لها للتمثيل في المؤتمر، ولكن بلغ عدد أعزاء وفود الجماعات ال3 الموجهة للمشاركة في المؤتمر 13 عضوا، والملك سمح للجميع الدخول في المؤتمر كالضيوف. قام الملك سعود بن عبد العزيز رحمه الله بزيارة للهند عام 1955، استمرت هذه الزيارة إلى 17 يوما، فكان المسلمون محل عنايته واهتمامه طيلة هذه الفترة، وذكرت من بعض كلماتي في هذه الزيارة. ومن أمثلة هذه العناية زيارات أئمة الحرمين الشريفين وكبار العلماء والأساتذة من مملكة التوحيد لمؤسسات مسلم الهند وجامعاتهم ومعاهدهم، ونذكر من أئمة الحرمين الشريفين الذين شرفوا الهند بزياراتهم في أوقات مختلفة: فضيلة الشيخ محمد بن عبد الله السبيل رحمه الله، فضيلة الدكتور عبد الرحمن السديس، فضيلة الشيخ سعود الشريم، فضيلة الشيخ فيصل الغزاوي، فضيلة الدكتور صالح الطالب، فضيلة الشيخ خالد الغامدي، فضيلة الشيخ صلاح البدير، فضيلة الشيخ عبد المحسن القاسم. هكذا كانت هذه الأقلية المسلمة موضع عناية قادة المملكة المحروسة وشعبها على مر الأيام والدهور، ولم تغب قط عن بالهم واهتمامهم. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نتضرع إلى الله العلي القدير أن يحفظ على هذه البلاد أمنها واستقرارها، ويجزي ولاة أمورها عنا وعن المسلمين خير الجزاء، ويوفقهم للمضي قدما في سبيل خدمة الدين والعلم والدعوة. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.